السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة من وصفات أم هيثم. اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم كنقترح لكم نوعين من عصائر الحامض بمكونين فقط لكل عصير، عصائر اقتصادية وكتخرج كمية اللي هي وفيرة يصلح لكم إن شاء الله في رمضان وحتى للصيف، عصائر اللي هي منعشة جدا وبلا مرورة، كيجي بنين بزاف هذا العصير، نكهات اللي اكثر من رائعه ومذاق اللي هو زوين. نتمنى فعلا انكم تجربوهم لانهم فعلا كيجيو روعه وكيستحقوا تجربه. الا عجبكم الفيديو ديال اليوم كيف ديما ما تنساوش تخليو ليا لايك، شاركوه مع احبابكم صحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي. ما نطولش عليكم وندوزو مباشره للمقادير وكذلك كيفيه التحضير. ونبداو على بركه الله باول عصير اللي غادي نحتاج ليه انا هنا جوج ديال التفاحات اولا تفاحتان، حبه واحده ديال الحامض، سكر حسب الذوق، والماء عندي هنا لتر ديال الماء. بالنسبه هنا للتفاح خيروا التفاح اللي كيكون هكا صفر اولا اخضر، تغسلوه مزيان مزيان ضروري لاننا غادي نستخدموه بالقشره ديالو. كذلك الحبه ديال الحامض، خذوا الحامض اللي كيكون طايب القشره ديالو كامله صفراء وغسلوه مزيان مزيان. انا كنفركوه هنا بالشتاء لاني غادي نستخدم كيف قلت لكم القشره ديالو. فغادي ندوز مباشره لطريقه التحضير اللي غادي ناخذ فيها انا هنا الحبه ديال الحامض اولا الحامضه، وغادي نحاول نجيب الحكاكه ونحك فقط القشره الخارجيه الصفراء. كيف كتعرفوا الحوامض كاملين اولا حتى بعض الخضر وبعض الفواكه النكهه ديالتهم تقريبا كتكون مركزه كامله في القشره اولا تحت القشره مباشره. يعني الا بغينا تحصلوا على النكهه المركزه ديال الحوامض اولا بعض الفواكه فاحنا كنستخدموا حتى القشره ديالهم. هنا بالنسبه للحامض فضروري كنحك غير داك القشره الخارجيه الصفراء وما نحكش اولا ما نوصلش للب الابيض لانه هو كيكون فيه واحد النوع ديال المروره، فقط حنا بغينا غير النكهه المركزه ديال الحامض. فغادي نحاول كيف كتشوفوا نحكو هنا بالحكاكه اولا تزولوها هكا بسكين وتحاولوا تاخذوا كيف قلت لكم غير الطبقه الصفراء. من بعد ما كنحك الحامضه كيف كتلاحظوا غادي نحاول نقشرها ونزول ليها هذيك القشره البيضاء كامله. بالنسبه لهذا العصير هذا راه كنظن انه عصير ولا من العصائر اللي هي مشهوره، لكن طريقه التحضير اللي غنخدم بها انا اليوم فهي طريقه فوريه. يعني كاين طريقه اللي كنجمدوه فيها اولا طريقه اللي كنطيبوا فيها التفاح، يعني كنطيبوه فوق الغاز اولا فوق النار. فهاد العصير هذا سريع التحضير، يعني في اخر لحظه ممكن توجدوه ويكون عندكم واجد بلا مجمد وبلا بلا ما تطيبوه ان شاء الله. فكيف شفتوا معايا من بعد ما كنقشرها كنحاول ما امكن نقيها مزيان، ما يبقاوش فيها هذوك الخيوط، ما يبقاوش فيها كاع هاد الشوائب اللي كيكونوا بيضين لانهم كيساهموا اولا كيخليو ان العصير ديالنا يجي فيه واحد الطعم ديال المروره. كذلك الحامض اولا البرتقال من انواع ديال الحوامض، فحيدوا لهم البذور اولا هاد الزريعه البذور اللي كيكونوا يعني في القلب ديالها اولا في الوسط. كيف كتعرفوا راه كيكونوا حارين، كيطلقوا المذاق ديال الحروره وحتى ديال المروره في نفس الوقت. انا غادي نقيهم مزيان كيف كتشوفوا بهذا الشكل هذا. كنحيد هذاك العظومه اولا داك البذور اللي كيكونوا في الوسط ديالهم باش العصير ديالي انا كنتحصل على النكهه ديال الحامض المركزه وبلا مذاق ديال المروره. نعاود ناكد بلا ما نحتاج لا مجمد ولا غاز ولا نطيب، فبسرعه بسرعه كنوجدوا ان شاء الله هذا العصير. بنفس الطريقه كناخذ هنا التفاح وكنزول ليه غير يعني كنزول ليه غير البذور ديالو اولا ديك الزريعه ديالو وكنقطعوه هكا القطع بالقشره ديالو. كيف قلت لكم انواع ديال الحوامض وبعض الانواع ديال الفواكه كتكون النكهه المركزه ديالتهم يا اما في القشره يا اما تحت القشره مباشره. فكذلك غادي نقطع هاد التفاحتين كيف شفتوا معايا بالقشره ديالهم، كنزول ليهم فقط البذور ومباشره ندوزو لطريقه التحضير. فانا هنا غادي ناخذ الكاس ديال الخلاط الكهربائي ولا الكاس ديال العصير هنا ولا ديال مولينكس، وغادي نوضع فيه التفاح وغادي نوضع فيه كذلك الحامض مع القشره ديالو. غادي نوضع كلشي في الخلاط، نضيف عليهم السكر اللي كيبقى على حسب الذوق طبعا، وغادي نضيف عليهم الماء. بالنسبه للماء فيعني من الافضل خصوصا الا كان عندكم الخلاط ما كيطحنش مزيان ضيفوا غير نصف كميه ديال الماء حتى كيبان لكم ان الفواكه ديالكم والحامض طحنوا مزيان، وعاد ضيفوا باقي الكميه وذوقوا من السكر اللي كيبقى دائما على حسب الذوق، بغيتوه قليل ولا كثير كيرجع لكم الاختيار في هذه المساله هذه. من بعد ما كنطحن العصير ديالي مزيان مزيان كناخذ هنا صفايه وكنصفي العصير من هذوك الشوائب اللي كيتبقاو، خصوصا هذيك الجلفه اولا الجلده ديال الحامض. صافي هذا هو العصير اللي كنتحصل عليه. فكيف شفتوا معايا من تفاحتان وحامضه وحده غادي تحصلوا على لتر ونصف من هذا العصير، عصير اللي كيجي زوين بزاف بزاف سريع التحضير في رمشه العين، كتوجدوه اقتصادي جدا بلا مجمد بلا ما طيبوه، وكتحصلوا على عصير اللي هو بنين. صدقوني انه كيجي بنين وبلا مروره. هنا كيف كتلاحظوا معايا راه كنتحصل تقريبا على لتر ونصف، خصوصا الا درتوا حبات ديال الفاكهه اولا ديال الحامض اللي هما كبار فغادي تحصلوا على اكثر من لتر ونصف ان شاء الله.
فغادي نصب هنا العصير ديالي، نخليه كيبرد وندوزو نحضروا النوع الثاني ديال العصير. بالنسبة للعصير الثاني كذلك فحاجتي ليه المكونين الرئيسيين اللي غادي تحتاجو. الحامض طبعا اللي من الافضل هكا كيف كتلاحظوا معايا تكون القشره ديالته كامله صفراء، وتغسلوه مزيان مزيان لاننا غادي ناخذوا حتى القشره ديالو. طبعا عندي هنا كذلك علبه ديال الياغورت. لاحظوا معايا انني استخدمت اليوم ياغورت اللي هو مجمد. غادي نقول لكم من بعد علاش يعني يستحسن انكم تستخدموا ياغورت اللي هو مجمد. انا هنا درته بنكهه الفانيلا، راه كتواتى بزاف بزاف مع هذا العصير عاده، راه كيجي بنين ان شاء الله. غادي تجربوه وغادي يعجبكم. كذلك كمكونات اللي هي متوفره عند الجميع، السكر حسب الذوق ولتر ديال الماء. فقط هادو هما المكونات. كيف كتشوفوا ندوزو مباشره لطريقه التحضير. فكيف العاده غادي ناخذ الحكاكه او ناخذ غير سكين، وكيف قلت لكم تحاولوا تاخذوا القشره الخارجيه الصفراء فقط. انا غادي نستعين بالحكاكه طبعا. غادي نحاول ناخذ غير القشره الخارجيه. هنا غادي ناخذ القشره ديال الحامضات بجوج، ممكن تاخذوا غير وحده الا ما بغيتوش النكهه اللي هي مركزه بزاف. فانتوما كيف كتلاحظوا معايا كناخذ غير القشره الخارجيه الصفراء. نعاود ناكد باش ما تحصلوش على عصير ديالكم اللي يجي فيه المذاق ديال المروره، خذوا غير القشره الصفراء فقط، يعني النكهه المركزه ديال الحامض فقط. فكيف ديما غادي ناخذ هنا الحامض وغادي نقيه طبعا ونحيد ليه كاع هذوك الخيوط وكاع هذوك الجلوفه اللي كتشوفوا هذوك بيضين. نحاولوا ما امكن نزولوهم، لان تعطي واحد المذاق ديال المروره واخا يكونوا غير شويه. فكيف كتشوفوا معايا كنحاول نقيهم، وكيف العاده غادي نقسم هكا اولا غادي نحاول نفصص هاد الحامض باش نتاكد ان ما فيهش البذور اولا ديك الزريعه اللي كتكون لداخل. نحاولوا ما امكن نحيدوا هذوك العظومه اللي لداخل. كيف كتعرفوا راه كيكونوا حارين كيطلقوا المذاق الحروره وحتى ديال المروره. كيف العاده نقيهم انا كاملين وعاد نرجع معكم ان شاء الله. هنا بالنسبه للياغورت اللي كيف قلت لكم من الاحسن او لا يفضل انكم تستخدموه مجمد. فكيف كتعرفوا ان المنتجات الالبان مع الحامض راه كتفاعل كيف كتعرفوا كنعرفوا كاملين. فيفضل هكا في العصائر، يعني جميع انواع العصائر اللي كتخدموا بهم الحوامض مع منتجات الالبان، يفضل انها تكون بارده او لا مجمده باش ما كيوقعش هذاك التفاعل ديال ما بين الحوامض ومنتجات الالبان. غادي نضيف هنا في الخلاط الكهربائي الحبتان ديال الحامض اللي هما منقيين، زائد القشور ديالهم، زائد هاد العلبه ديال الياغورت بالفانيلا. وهنا الا عندكم واحد الساشي ديال الفانيلا زيدوه هنا في هذا العصير هذا، كيعطي واحد النكهه مميزه زوينه بزاف بزاف. غادي يعجبكم، انا متاكده غادي يعجبكم ان شاء الله هذا العصير. فمن بعد ما كنضيف السكر طبعا اللي كيبقى على حسب الذوق، ضفت هنا شويه ديال الماء حتى كنطحن مزيان وكنزيد باقي الماء وكنذوق من السكر. زيدوا اولا اكتفيوا بكميه اللي كتعجبكم طبعا. من بعد ما كنطحن كلشي مزيان كيف كتشوفوا كنصفيه، وهذا هو العصير اللي كنتحصل عليه. صدقوني هذا العصير هذا راه كيجي بنين، انا هو المفضل عندي يعني في العصائر ديال الحامض، ونتمنى حتى نتوما انكم تجربوه ويعجبكم. بنفس الطريقه نتوما كيف كتلاحظوا معايا تقريبا كنتحصل على لتر ونصف من العصير، كميه اللي هي وفيره بمكونات اللي هي قليله جدا جدا. طبعا الكميه ديال العصير كتبقى على حسب الحجم ديال الحبات سواء ديال الحامض او الفواكه اللي استخدمتو. كل ما كانوا الحبات اكبر طبعا غادي تحصلوا على كميه اللي هي اكثر. نخليهم انا يبردوا وتشوفوهم معايا ان شاء الله في التقديم كذلك الشكل النهائي. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال العصائر اللي صايبت معكم اليوم بالحامض. عصائر اللي كتجي اكثر من رائعه. كنتمنى فعلا انكم تجربوها. عصائر اللي هي سريعه التحضير بمكونات اللي هي قليله وكميه اللي هي وفيره المذاق. صدقوني كيجي زوين كيجي منعش، يصلح لكم في رمضان ومن غير رمضان حتى كذلك في الصيف. راه حنا كنستهلكوا العصائر بكثره. غادي يعجبكم ان شاء الله. بالنسبه للتجميد فهاد العصائر هادو يعني ما يصلحوش انكم تجمدوهم طبعا. فاللي يصلح انكم تجمدوه هو انكم تاخذوا الحامض ديالكم تحكوا القشره ديالته وتفصوه كذلك وتنقيوه مزيان وديروه في البلاستيك وتخليوه في المجمد. فالوقيته اللي كتبغيو تحضروا اي نوع من هاد العصائر اللي كتحتاجوا فيها الحامض فانتم كتجبدوها مباشره من المجمد توضعوها في الخلاط. ضيفوا الفاكهه سواء التفاح او الياغورت اللي الا بغيتوا ديروا العصير بالياغورت، سكر والماء وكطحنوا مباشره. هذه هي الكيفيه الوحيده لانكم ممكن تجمدوا فيها الحامض باش تحصلوا هاد العصائر هادو. عصائر صدقوني اللي كيجيو اكثر من رائعين. نتمنى فعلا
فعلا انكم تجربوهم. بالنسبه لهاد العصائر هادو واخا كيبقاو يومين حتى ل3 ايام في الثلاجه راه ما كيتبدلش الذوق ديالهم وكيبقى المذاق ديالهم زوين، بالعكس كتزيد تركز النكهه ديالهم. نتمنى كيف ديما ينالوا الاعجاب ديالكم. الا عجبتكم الوصفه ما تنساوش تخليوا لي لايك الفيديو كيف ديما، وشكرا على حسن المتابعه.